لامع في سماء تنصى رجال بالوفا والطيب ما تقصر يداها حرب الوفا حرب الكرم حرب الرجال الغانمين والثانية لصاحب صحبته والله ما كما صحبه على عز وشرف بالطيب ما يهدم بنا عادل وعادل قمته الامجاد بعز ومرقاها نعمين يا عادل ولد هاشم راعى المد السمين والثالثة ربه رجال بالوفا تكرم لحاها سمو الصبوح اللي تعز الضيف وتعز قصرها ربع اللي عجت عواصف الدهر يدري ذراها أهل المواقف والفعول اللي تغيظ المعتدين والرابعة ما نختلف لو دارت الدنيا رحاها والعاقل بعقله وعرفه يعرف البر وغطاها واللي لنا ما ينوخذ وخصومنا ناس معصاها حتى تدل الدرب وتعود مع الدرب اليمين والخامسة والسادسة والسابعة واللي وراها حنا عيال المطرفي بالطيب ما يلحق مداها أهل الفعول اللي تناومس والعرب تشهد علاها حنا ذيل وعسكر البارود من مضى السنين. الشاعر حمود بن عبيد الله المطرفي الهذلي. هلا ولا يا مرحبا ترحيبة يسمع صداها ترحيب شاعر فكرته مشرد افكاره نقاها للي نصونا من رجاله ذيل والعنبر شذاها هذيل صبيان الوفا ومن الجدود الأولين والثاني يا صاحبك لو صحبتك بالغالي شرا الطيب الحمود ياخذها وهو في مستواها من قدام الجزلة مع أهل الطيب قدامه لقاها ولا عليكم زود يا أهل الجود والعلم الثمين والثالثة ربعك هذيل أهل الشرف تحمي حماها جيران بيت الله للتكريم تكرم من نصاها قوم اللي يا مدت يمين الجود ما ترجي جزاها ما تطلب الا خالق المخلوق رب العالمين والرابعة يلي ترد العلم تمشي في سراها كل القبايل مجدها معروفة والقاري قراها حرب النشامة فزعة الصياح وتكيد عداها وقت المواقف لو تلين جبال مكة ما تلين والخامسة والسادسة والسابعة يعرف دواها لا هبت الأزيب وصارت كل عين تهلماها البينة متبينة والخافية يكشف خفاها واللي يبا يطمع في مجد الناس لا بده يبين. وسلامتكم وتقبلوا تحيات الشاعر أخوكم فهد بن رشيد بن عوض الله الصبحي الحربي.